صباح الخير وسعدتم صباحا. أصبحنا وأصبح الملك لله. نقوم بهذه الجولة الصباحية في ضواحي مدينة زواندريخت ببلجيكا. أنتم ترون الأجواء، الجو عاصف، رياح تهب وأمطار خفيفة. تشجع على المشي، شو نمشي بعض الكيلومترات. الجو هادئ، هادئ تماما، لا نسمع سوى زقزقة العصافير. العصافير هنا، الناس يمشون. الجو جميل، جميل جدا. أقسم معكم هذه اللحظات الجميلة.